بركه الله. لتحضير هذا الخبز ديال السميده كنحتاج اول حاجه 2 كؤوس ديال الماء الدافي، الكاس بعبار كاس ديال العنبه اللي كيوزن 100 غرام، يعني مجموع ديال الماء غيكون 200 غرام. ندير الكاس الثاني. غادي نحتاج هنا ملعقه كبيره من الخميره ديال الخبز او الخميره الفوريه، كنستعملوا كذلك الخميره ديال العجينه او الخميره المعجونه عفوا. غادي نستعمل كذلك ملعقه صغيره من السكر سنيده، ملعقه صغيره من سكر سنيده. غادي نخلط هذه المكونات جيدا بسم الله. وغادي نحتاج 2 كؤوس ديال السميد ديال اللي كنصايبوا به الحرشه البسبوسه. نضيف الكاس الثاني صافي. وغادي نخلط المكونات جيدا بسم الله. نحاول نخلطوا هذه المكونات جيدا مزيان. صافي غادي نغطي الخليط ديالي ونخليه لمده 15 دقيقه. نتلاقاو ان شاء الله. غادي نغطي غير هكا بلاستيكه اولا ممكن تغطيوه بشي زيف اولا بشي حاجه تخليوه يرتاح او يخمر مده 15 دقيقه. صافي هنا من بعد ما ارتاحت لي العجين مده 15 دقيقه كيف ما لاحظتوا هنا راه خمرات شويه. غادي نحاول نخلطها بحال هكا بسم الله. كتشوفوا بلي ديك السميده شربات داك الماء. صافي هنا غادي نضيف الملحه، ملح حسب الذوق اكيد بسم الله. غادي نخلطها مزيان. وغادي نضيف كذلك زيت المائده. غادي نضيف 5 ملاعق بسم الله. 2 5 غادي نخلط المكونات جيدا. بالنسبه للدقيق الابيض عندي هنايا عبره عندي 5 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض العبار كاس العنبه ما يعادل 500 غرام من دقيق الفورس، يعني نص كيلو ديال دقيق الفورس. غادي نبداو نضيفو تدريجيا بسم الله. بالنسبه للدقيق تقدر تكون اكثر من نص كيلو او اقل من نص كيلو على حسب نوعيه ديال الدقيق كيف كنقول ديما. غادي نخلط هاد المكونات جيدا.
الدقيق تقريبا شات ليا واحد كاس ونص ديال الدقيق ديال الفرص، يعني هذا المقدار خدا ليا 3 ديال الكيسان ونص ديال الدقيق الابيض، يعني تقريبا 300 غرام و 300 غرام و50. صافي غادي ناخذ دابا الان. صافي هنايا الخبيزات تاوعي ها هما موجودين. خديت هنا واحد الكميه من السميد، وخديت هنا واحد شويه ديال الماء. بسم الله. وبالنسبه للطاوه ديال الفران انا رشيتها هكا بالقليل من الدقيق، ممكن ديروا كذلك ورق الطبخ او ورق الفرن الا بغيتو. بسم الله. اول حاجه كنديرها كنغطس الواجهه ديال العجين، كنغطسو في الماء وكنعاود نغطسو هكا في السميده. من بعد ما استفت الخبيزات تاوعي غادي نحاول انني نقرصهم غير هكا شويه. نحاول انني نبعدهم ما امكن. صافي. وغادي ناخذ موز اولا ززوه وغادي نحاول انني نفلح هكا العجين ديالي. وغادي نغطيهم نخليهم يخمروا ومن بعد نطيبوهم مع بعض. صافي هنا من بعد ما خمر ليا الخبز ديالي كيف ما لاحظتوا راه ضاعف الحجم ديالو بدون محسن خبز بدون اي شيء. حطي واحد الخبيزات تاع السميده اللي رائعين. غادي ندخلهم الفران اللي ديجا سخون يتحمروا من الاسفل من الاعلى ونتلاقاو ان شاء الله. صافي من بعد ما خمر لي العجين ديالي كيف ما كتلاحظوا غادي ندهنوه هنا بكميه قليله من زيت المائده باش يعطيني واحد اللون ذهبي وفي نفس الوقت كيعطيني واحد الاحمرار وواحد القرمشه رائعه في الخبيزات. غادي ندخل الخبيزات ديالي الفران ونتلاقاو ان شاء الله. هنا من بعد ما خرجت الطاوه ديالي في الفران او الخبز ديالي من الفران كيجيو على هذا الشكل. هنا راه باقي سخانين كيجيو محمرين. هذا غير برد واحد شويه ونتلاقاو معكم ان شاء الله. صافي هادو هما الخبيزات ديالي كيجيو على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا كيجي محمرين ومقرمشين
ورطبين من الداخل. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم. الى عجبكم كيف العاده ما تنساوش انكم تدخلوا القناه تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. تشجعوني بلي لايك ودخلوا القناه تشوفوا الوصفات اللي كنقدمهم. الى عجبكم ما تنساوش تشجعوني بلي لايك، تبارطاجيو الوصفات ديالي مع الاصدقاء والاحباب. وكذلك الا كنتوا اول مره كتشوفوا هذه القناه كنتمنى انكم وعجبوكم هذه الوصفات تدخلوا القناه وتشتركوا فيها. السلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.